Mes chers compatriotes, أيها الشعب الجزائري، مساء الخير. اللي راه يتبعني راني درت une vidéo concernant les opportunistes اللي راهم يستغلوا الفقراء والمساكين، يعطوهم الماكلة ولا اللبسة ولا ويدير دي سيلفي. هذه الظاهرة الخبيثة راني ذكرتها، خاطش بزاف جو جينيراليز با تو الموند، أكثرهم عندهم نية خبيثة، سي دي زوبورتونيست. هذا ما كاينه ظاهره واحده اخرى اليوم غادي نهضر عليها بلو غراف. سكي ما انتربيلي سي خونا المحترم السيد سمير شعبنا، هذا ديبوتي برلماني تاع الجاليه تاعنا الجزائريه في اوروبا في فرنسا. دار منشور، هو عنده نيه حسنه. هذاك لي كونيسونس تاعو، هذيك السطاره تاعه، يسمح لي سي جو لي بروفوكي، ولكن بور لانتيغي تاع البلاد تاعنا وتاع المجتمع تاعنا وتاع الشعب الجزائري. هذه الظاهره صافي 30 نشوف فيها، سا سي اكسونتوي، زادت مضربه ملي داروا الفيسبوك ويوتيوب. دار على واحد الطفل، راكم تشوفوا هنايا التصويره. سي با لا بين ندخل في الدياغنوستيك كلينيك و لو تريتمون و ميديكال، تو سكي ميديكال. على حسب ما نشوف سي إليفونتيازيس ولا ان اودام دان ممبر انفيريور. راكم تشوفوا دار هذا النص، داره اليوم يا 1 اور ملي داره. كتبت له انايا pourquoi l'État algérien n'est pas capable de prendre en charge le type de maladie. رد لي يا عبد الكريم، لا تطرح الكثير من الأسئلة. هذا الشاب أكثر من 20 سنة وهو يعاني من المرض، بالتالي فيه ناس الخير حبوا يساعدوا. معليش، صافي بليزير أخوانا يعاونوا، صافي بليزير. مي هو ليطا؟ اسكو ان ألماني يديروا هاد الناس كيما هكا، ولا اون فرنسا، ولا اون بلجيك؟ هنا بور موا سي لابسونس دو ليطا. وانت راك مقرب للسلطة، انت يا خونا هضر مع الناس راه من الفوق. صافي با لونطون شفتك درت تصويره مع الوزير تاع الخارجيه. سبحان الله، لو رول تاعك تروح عند ليطا. انا جو سي با كاسكي سباس في اون هو عند الغوفرنمون الجيريان. ما عندنا هذيك لا كولتور du silence. On sait pas qu'est-ce qu'il y a, pas de communication, on connaît rien. Il n'y a pas des communiqués clairs et nets, on connaît rien, on sait pas. وهذه الظاهرة طيحتوا بها الطفل. علاه؟ وين ليتيك؟ هذا شوف طيحتوا بها الطفل مسكين صغير. علاش؟ سي انتردي يا صاحبي تولي تصاور كيما كيطلع واحد المريض. وين راكم رايحين؟ الحرمة والراي. سي با دو نوت كولتور. عيب صاحبي. ولاو لي زوبورتينيست يديروا تصاور تاع المرضى دروك، من الفقراء والمساكين والضعفاء دروك المرضى. واحد فيه كونسير ديفيغوري هكا مسكين يوروه، وحده فيها دي مالادي رار يوروه، ويديرلك القرآن، ولا ديك يديرلك الموسيقى تاع القرآن، الموسيقى هذيك اللي تبكي تاع الحنانة. الطبيعة هذه من جبتوها المغرب؟ مي سي كراف اصاحبي. وين راهم لي ميدسان؟ وين راهي ليتيك؟
كيفاه 42 millions d'habitants دولة كبيرة elle peut pas prendre en charge des maladies comme ça mais c'est grave من هذا المنبر نقترح المسؤولين j'interpelle aussi le ministre de la santé au gouvernement يديروا un organisme يتكلف بهاد الصوالح prise en charge à l'extérieur. Si on n'a pas des hôpitaux capables de traiter des cas bizarres, des cas rares ou des cas graves ou là, يديروا un organisme يتكلف بهاد الصوالح financé par Sonatrach ou d'autres groupes puissants en Algérie ou déduit من les impôts. هذا ما كان حبسوا علينا طيحتوا كاع بالشعب تاعنا صاحبي هذه تبهديله صاحبي c'est honteux. Est-ce qu'en France يديروها؟ est-ce qu'en Allemagne يديروها؟ un organisme qui s'occupe des soins à l'étranger. On va dire une autre vidéo comment des maladies rares ils peuvent يستعملوهم en Algérie. كاين des méthodes. jumelage مع des hôpitaux ولا quelque chose comme ça مش عارف أنا. سي كراف هادي ماشي من القيم تاعنا ماشي من الأخلاقيات تاعنا عيب في المجتمع تاعنا تاع الجزائري ما يجبش يقول حتى ما يقولش ميم با كونسير يقول راه فيه داك المرض الشين. هذه من الأخلاقيات تاعنا تاع المجتمع الجزائري تاع بصح. سي كوم سا صاحبي طيحوش بالناس. مولين داك بوضا والله يرحمه كاريه الكونسير ولا il a des problèmes financiers و d'autres الشعب سامبل لا حشمه لا حيا. اش راهم يديرو 48 ولاية هادو لي ديريكتور هادو تاع de la santé c'est eux qui s'occupent de ça. هما l'intermédiaire vers l'organisme aussi. C'est des trucs très simples à réaliser, c'est pas ماشي حاجة c'est pas la mer à boire هادي. لا حول ولا قوة إلا بالله. ها قوة الدولة تكمن هنا في هاد الصوالح. Un état fort et puissant. C'est comme ça. نطلبوا عند الشعب المحسنين طلبة لا حشمة لا حيا. نطلبوا الدولة تاع بترول وغاز في سبيل الله خونا باغي فيه كونسير ندوه لفرنسا ولا ألمانيا ولا في سبيل الله متحشموش. سي غراف. C'est voilà, j'espère le message. C'est malheureux, c'est malheureux, c'est malheureux. J'espère le message est passé. Allez, salam alaikum.